يعطيك العافية. اهلا اهلا. يا هلا، you speak Arabic؟ إيه، اهلا وسهلا، اهلين. يعطيك أهلين. العافية. حضرتك دكتور الاسنان، دلوني عليك، عطوني رقمك هون بالخليج، صح؟ عفوا، مين اعطاكي رقمي؟ اخذته هلا، لا تاكل هم، بس انا بدي اخذ موعد لانه يا استاذ، يا دكتور بالاحرى، كنت نايمة انا، وبيني وبينك كنت نايمة، قام حلمت انه هرد راس العائلة الشيت ابو تحسين. يعني انا بدي اخذ موعد، بس انا عم بسالك، عم يقولوا لي انه بالمنام اذا هروا اسنانه للواحد معناتها بده يصير غير صالح للاستخدام. استاذ فهمني دكتور. تكرم عينك مدام، بقدر تكرمي بخلي حدا يتواصل معك كرمال الموعد، بس انا شو بدي بغيرك دكتور؟ بدي اياك انت. عامل لك الزلمة غير صالح للاستخدام، فهمني، حتجيب لي الجلطة، مصيبة يا دكتور، مصيبة. هذا الحكي غلط مدام. بيعطيك رقمي مدام، بيعطيك رقمي مدام. دكتور هلا شو بدك برقمي؟ معقول ام تحسين تتسخمط يا ام تحسين على اخر العمر تصفي بلا رجال؟ نوب، فهمني فهمني دكتور. لا دكتور، دكتور لا تضحك لك، انا عندي مصيبة دكتور، مصيبة. حزير شو بده جوزي؟ بعتذر منك بس. دكتور اسمع، بده قال بده يعمل هذا sheet ال DNA، يعني مثل sheet الحبل، هذا مثل test الحبل، عرفت كيف؟ هذا شيء فخفخينه بس اكثر على الاخر، يعني هذا التحليل مثل ما بيقولوا لك بفك مشنوق دكتور. حضرتك مالك مشنوقة مدام. لا ماني مش المشكلة ابو تحسين اذا بيعمل ال DNA انا اللي حنشنق يا دكتور، عامل العمايل والسبعة وذمتها خليها لرب. مين معي؟ دكتور فيني اسالك سؤال؟ إيه اموت، إيه تطلع على بر، تطلع على بر دكتور. سؤال واحد بس بدي لا اطلع على قبر لا اطلع شيء مدام. إيه تطلع لك اطلع دكتور، فديت الامارات، فديت الامارات والخليج. دكتور اسمعني لك دكتور، هذا ليه بدي اسالك سؤال، هذا ال DNA يعني هو وريدي ولا عضلي؟ يعني هيك ولا هيك وتيني دمي اللي بشراييني، يعني بس مشان اعرف عنه. بعتذر مدام، انا ما بشتغل DNA، ما عندي خبرة. دكتور انت عندك خبرة. دكتور انت شكلك عندك خبرة بالنسوان، شو رأيك هيك؟ انا يعني هلا جوزي بحكم انه هو محلول بلاقي عريس هيك بالخليج؟ لا ما في. طب في حدا عم مدام. دكتور بيتأتئ، دكتور تضحك للمية السخنة. اسمعني خليني احكي معك كلمتين على انفراس. هذا يا سيدي ما انت، انا بدي اسالك سؤال، اعرف شي حدا بيعمل فياز؟ بدي فيز لابو تحسين على الاخرة. لا ما بعرف حدا بيعمل فياز على الاخرة. من هون لهون دكتور. بعتذر منك والله. دكتور بعتذر، ما بعرف مين عم، انا حاسك مدام عم تمزحي معي. لا والله العب بالاربعة، لك انا بدي امزح معك، لك انا ختيارة سبعينية ثمانينية على حفة ابري، بس خايفة نقطع على هالكبرة، يعني بتعرف كمان بعد الكبرة جبة حمراء يقولوا ام تحسين مقطوعة بلا معنى. الله يطول، الله يطول بعمرك مدام. انا رح خلي الفريق تبعي قبل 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 استاذ، قبل الفريق، قبل الفريق دكتور، دكتور قبل الفريق، صلاة محمد بركي هيك تعمل لي شي شغلة هيك. أبو تحسين 40 يوم بالعدة وأنا وياك 3 أيام بال honeymoon بشهر العسل. يا باش اضحك اضحك، فيني اخذ موعد قبل ما اخذ من وقتك؟ يعني فيني اخذ موعد؟ فيك تاخذي موعد، خلي الصبايا يدقوا لك. طب اعطيني موعد مباشر، ما بدي الصبايا، ما بدي الصبايا، اعطيني موعد انت. لك دكتور راقي. طب ليك you speak English؟ بدي سكر استاذ دكتور. لا والله بعد المكالمة ما بحكي، لا. سلام. طب ليك والله إذا بتقلي I love you بتنعنش لي فؤادي نعنشة، والله بتصغرني 33 سنة لتحت. خليلني اياكي. قول لي I love you. ان شاء الله. متجوز دكتور؟ متزوج، ايه والله. بعت لي شختي على الحظ. طب ليك قل لي I love you بسامحك. خلي لي اياكي مدام. ما طلعت، خاف من مرته. بخلي حدا يحاكيكي. عندي للاسف ما يعني انا بس هيك معجوق شوي، بس تكرم عينك بخلي حدا عقبال ما تنعجق بعرسنا، عقبال ما يلبسوني الطرحة وتنعجق بعرسنا. حبيتك. السلام عليكم دكتور. باياتو تشكلاسي. اضحك عمره ما حدا يضحك بعدك يا بوش. السلام عليكم. وعليكم السلام. باي.